أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أعزائي أقارب، لكم هذه المناسبة العاقرة ذكرى ولاية العدل المنتظر، أجل الله تعالى فرجه الشريف، راجيا من الله أن يعيدها علينا ونحن بحال أفضل من هذه الأحوال. هنا عطش الأرض للماء، نامت على وجع النسرين قافيتي، واستوطن الحزن من بعد لرائعتي، وغادر الوزن والألحان في هلع، شواطئ الأمن من أرجاء تائيتي، وفزعت جملة الفصحى بجلجلة، وأعلن الخبر المكذوب ضائقتي، وشوهت كلمات اللطف ما برحت، تصارع الألق المبحوح قاصيتي، فالفعل والفاعل المختال قد هربا، والسابق بين مجهول ودائيتي، ومرت الأحرف السكرى على عجل، تقلب الوجع المنهوك ناحيتي، فطايرت شذرات من كواميها لتسأل الظرف عن يومي وبارحتي، فالأرض عطشى لماء كي يداعبها، دعابة الجد لا هرجا كلاهيتي، ما غير مهدينا آت برايته، يبلسم الروح من نبع مصافيتي. كنا مع الحلم الغافي نسامره، حتى أتانا لهيب فوق ساريتي، قضى على النسمات البكر فارتسمت مذابح الحب في أمس وآتيتي، وضيعت أمم واستحدثت أمم وألغيت أمم من بغي طاغيتي، فلا الوجوه، وجوه الأمس نعرفها، وذي السجايا عرايا وسط ضاحيتي، والمتعبون رصيف القهر حاصرهم، من فك ينزلهم وهنا لباليتي، كم لفقوا التهم السوداء ضدهم، وفبركوا واهيات إثر واهيتي، يوما أباجي ويوما يدهسون دما، فحدث العقل من هرج وخاوية. والنازحون رعاع البغي تنقتهم، وذا الدجى لفهم في برد حانيتي، ووحشة الدرب ما زالت تسايرهم، يا دير البله في أعقاب داهيتي، فالمدعون هم والحاكمون هم والآمرون هم في كل دانيتي، غيظ من الفيض تذكارا أعدده، أوهى الكيان وأدمى كل عافية. لله كم نشتكي، جفت حناجرنا كأن أفواهنا جادت بعاتيتي، نستأنس الصوت والإجحاف قدوتنا، خير الرموز ومن سارت بهاديتي، أبو حسين وسنجيس وذا مطر مقداد، والحر فيروز كناغيتي، وذا المشيمع والنوري إن بهم لباب فكر على أرجاء زاويتي. خرائط الكون ضاقت من تحركنا، فبيننا ساهر يحكي لحاميتي، نمشي وسم الأفاعي في مشاربنا، ينداف كالغول يا
الطائفية في بحبوحة رقبة، مرتاحة البال في أحضان زاهية يلفها من وثير الكره ما صلح منه الضباع على آلام ثانيتي، كأنها ما لنا نيطت بمكرمة لكي تعيش على ماء بغاديتي، لكن آمالنا شرع برمته يقوله الحق من أوداج دانيتي. نصيح يا صاحب الثارات، عجبنا لهيب شوق إلى اللقيا بغاليتي، يا ابن البتولة ليل البعد أذهلنا بطعنة إثر أخرى وسط صاحيتي، نقتات آلامنا العذراء في ملأ مشوهين بلا فكر وداريتي، يمشون من هاهنا بل هاهنا رقدوا أفعالهم كلها في لؤم غانيتي، بعض تمادى بعض علينا تمادى كالبغاث عدد يستنسرون على عقبان عاليتي، لكن وربك لولا السلم منهجنا لما رأيت يزيدا وسط حقشيتي، لكن وربك لولا السلم منهجنا لما رأيت يزيدا وسط حاشيتي، وما رأيت ابن سعد في براءته والشمر في ركعات الغدر حافيتي، وما رأيت أبا جهل بضحكته يساند الضبع مأبونا بشافيتي. يا راكبا يا راكبا من ظلال الحب ملحمة، عجل فديتك مغوارا كساقيتي، ما بين رمشك يا مولاي كم عصرت سجية الورد في خطوات عاميتي، لا بل وفي طرفك الولهان أحجية من المآسي أذابت كل هانيتي، لا بل وأنفاسكم مولاي أشعلها سيل البلايا بآهات وجافيتي، لا بل وفي صدرك المشحون معركة كم أرقتكم ألا عجل بقاضيتي، لا بل وفي دمعك المذروف لافحة تذوب الصلب في أنات ضاريتي، لا بل وفي يدكم سيف الفقار وكم ذاقت شريعتنا محوا لجاثيتي. فانهض أما آن أن تهفو مسامعنا لدعوة الحق من أصوات داعيتي، فانهض أما آن أن ترنو العيون إلى بقية الله في زحف لعاتيتي، فانهض أما آن أن تشدو النفوس علا لبيك بالثأر من أهزاج شاديتي، فانهض إمام الهدى ذابت مباهجنا واستأصل الشر من أعماق خافيتي، فانهض فإن سيوف الجور قد رفعت واستحكمت في اجتثاث كل ساميتي، فانهض بسيفك يا مولاي داوي به قلوب أهل التقى من فعل غاويتي. يا ابن الذبيح الذي ما زلت تنظره تحت السنابك مطحونا بحاميتي، متى نراك تنادي في الجموع ألا هبوا فقد أذن المولى لداعيتي. صلى على محمد وعلى اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل